Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, fier de la vidéo, on va quelques éléments de base pour notre première présentation PowerPoint. Il faut savoir que PowerPoint, c'est un logiciel de présentation qui permet des supports animés, le contenu, les photos, les textes, ainsi de suite. Donc, bien sûr, quand on dit le montage des vidéos, le montage des photos, donc il y a pas mal des éléments que on va au fur et à mesure les vidéos. Alors la première des choses, mais qu'elle lance le logiciel qui connaît l'interface d'elle. Donc premièrement, qu'elle a des menus. Chaque menu fait des outils مختلفين. Donc il y a l'insertion, il y a d'autres outils. Il y a création, la même chose, ainsi de suite. Donc par la suite, il y a des diapositives. Alors, هادو كيتسموا des diapositives. شنو هما les diapositives؟ هما واحد l'élément هو اللي كندير فيه la création ديال le contenu ديالي. Qui compare des fois une seule diapositive. Il a besoin d'ajouter d'autres diapositives. Tout simplement, on a une nouvelle diapositive qui clique directement هاد l'option. Sinon هنا عندي كندخل لهاد المكتوب عندي نوفيل ديابوزيتيف عندي هاد المثلث كنكليك عليه كيعطيني بليزيور بوسيبيليتي باش نختار الديابوزيتيف اللي بغيت نزيد. دونك هنايا عندنا ديابوزيتيف دو تيتر، عندنا تيتر كونتوني، هاد لي ديابوزيتيف يكون فيها عنوان والمحتوى ديالو. هنايا عندنا تيتر دو سيكسيون، هنايا عندنا تيتر افيك دو كونتوني، هنا عندنا كومباريزون، هنا تيتر سول فيد كونتوني avec les gens, des images avec les gens, et il y a d'autres éléments. Alors, على حسب le sujet ou l'exposé اللي أنا كنصوب غادي نختار لا دياب. إلا بغيت seulement ديابوزيتيف يكون فيها غير عنوان تكون فيها صورة كندير tout simplement titre seul ولا كندير titre et contenu. هنا كنأجوتي هذه كوم سا كنجي هنايا كنكتب العنوان وهنا كنأجوتي سولمون لا فوتو. الا كان عندي اون ديابوزيتيف خصني نقارن ما بين دو زوبجي كندير سوا كومباريزون سوا دو كونتوني. دونك على حسب لي ديابوزيتيف او بيان لو سوجي اللي انا جالسه كنقاد فيه. الوغ دونك عندنا قلنا سوا كنأجوتي لا ديابوزيتيف من نوفيل ديابوزيتيف، سوا كندخل ديريكتومون كنختار le type de la diapositive اللي بغيت ناجوتي، soit ici راه عندنا déjà encore diapositive de la même façon كنختار la diapositive اللي بغيت. sinon كنجي هنا في هاد لو فيد كنكليكي droit وكندير nouvelle diapositive comme ça كتزاد عندي une nouvelle diapositive. sinon راه كنمشي للمني insertion حتى هو فيه nouvelle diapositive. Et هما les éléments اللي عندنا les méthodes باش ناجوتيو des nouvelles diapositives. sinon كندير entrée. donc هذه هي la méthode الاخيره كنديرو entrée comme ça. à chaque fois كنديرو entrée كيزادو عندي des nouvelles diapositives. هنا كتبان ليا لو توتال. انا دابا واقفه في الديابوزيتيف 11 de 11. ça veut dire هاد لا بريزونطاسيون عندنا فيها 11 ديابوزيتيف وانا اللي سيليكسيوني عندي هي ال 11. supposons هنايا devant chaque diapositive كيكونوا حاطين لنا الرقم ديالها. انا دابا في diapositive 6 sur 11 ولا de 11. après هنا عندنا le titre وقلنا هنا كيكون عندنا le contenu ديالنا. alors نمشيو دابا la mise en forme ديال le texte ديالنا. donc هنا غنكتب un texte. voilà. donc هنايا هذا التكست بغينا نتحكموا ليه في لا طاي ديالو لا كولور ولا لا ميزون فورم ديالو كامله. دونك لا بروميير دي شوز عندنا هاد لي 4 اليمون هنايا هما اللي كنديروا بهم كوبيي كولي كوبي et reproduire la mise en forme. Qu'est-ce que ça veut dire reproduire? Ça veut dire par exemple هاد لو تكست هاد العنوان بغيت ندير ميم mise en forme ديال هاد العنوان على شي عنوان اخر. tout simplement ملي هذا كندير ليه لا طاي لا كولور كلشي لي زيليمون ديالو كنجي كنكليك على هاد لوبسيون ديال reproduire وكنمشي لداك العنوان الاخر. باغ اكزومبل هنايا غنكتب دونك هنا غندير introduction par exemple. غنجي هنا غنكليكي سواء كنسيليكسيوني لا فراس كامله لو تكست كامل سواء كنحط غير الكيرسور في هذاك ليليمون اللي بغيت لا ميزون فورم ديالو. دونك كنكليكي عليه ابري كندير ريبرودوير كنكليكي على هاد لوبسيون حتى كتبان عندي راها اكتيفي. ابري كنجي هنا وكنسيليكسيوني هاد دونك غادي نعاود
فوالا فوالا. دونك هنايا نفس لو تكست الثاني بلوتو العنوان الثاني كياخد عندي الميم ميزون فورم ديال الاولاني. ابري نرجعوا لو تكست ديالنا. دونك هنايا قلنا هاد لوبسيون ريتابلير كترجع ليا لو تكست قبل ما ندير ليه لا ميزون فورم ديالو، يعني كيرجع ليا لو تكست ميزون فورم باغ ديفو اللي كتكون ملي كنلونسي الكتابه اللي كتكون بحال كنلونسي لا بريزونطاسيون. فوالا دونك هي ريتابلير. الوغ سينون الا بغيت نبدل لا تاي لا كولور اي تو كنجي لهاد البلاصه فين عندي بوليس. هنايا عندي اول حاجه عندي لا بوليس هي النوع الكتابه اللي بغيت نخدم بها. باغ لا سويت عندنا لا تاي. هنا لا تاي سوا كنختارو من هاد لي نيميرو فوق ما كبرت لا تاي فوق ما كيكبر عندي لو تكست ديالي. سينون عندي هاد ا غروند و ا بتيت شنو كنديرو كنكليكيو عليها سوا الا كليكيت راه كيتزاد عندي في لاطاي الا نقصت راه كتنقص عندي في لاطاي. ابري عندنا هذه لا ميم شوز اون فوا كنكليك عليها كيتمسح ليا لا ميزون فورم سافو دير كيرجع لي لو تكست باغ ديفو كيف ما كان في الاول. دونك الا نكليك عليها كيرجع عندي لو تكست بلا هذوك لي موديفيكاسيون اللي درت عليه. باغ لا سويت عندنا غرا اشاك فوا كيتاكتيفي عندي شي اوتي ولا شي اوبسيون كيبان عندي راه كتكون بالاورانج. الا كان ديزاكتيفي كتكون عندي ما كيكون عندي كتكون عندي بحال لي زوطخ زيليمون. ايطاليك سولينيي امبر هنايا باغي. وهنايا كيكون عندي هاد لوبسيون كتخليني ندير ليسباس. دونك غادي نديزاكتيفي هادشي كامل بوغ ميو voir les modifications اللي كيطراو. الوغ بالنسبه لهاد افي كتعطيني ليسباس ما بين لي لتر. دونك اشاك فوا كنزيد ليسباس اشاك فوا كيتزاد عندي اونتر اشاك لتر كيتزاد عندي ليسباس بري اسباسي. فوالا باغ لا سويت عندنا هاد لوبسيون هادي سوا كندير ماجيسكول اون ديبي دو لا فراس كيكون عندي الديبي ديال لا فراس بالماجيسكول. سينون اون مينيسكول كيكون عندي لا فراس كامله بالمينيسكول. سينون لا فراس كامله تكون اون ماجيسكول ولا البروميير لتر دي مو اون ماجيسكول. سافو دير شاك مو هذا الحرف الاول كيكون بالماجيسكول لو ريست اون مينيسكول ولا العكس. هادي انفيرسي لا كاس كتكون العكس الحرف الاول اون مينيسكول لو ريست اون ماجيسكول. فوالا اي باغ لا سويت عندنا هادي لا كولور. دونك هاد كيكون عندنا واحد لا باليت ديال لا كولور كتحكم ليا في لا كولور ديال لا بوليس. سينون بغيت دوطخ كولور كنمشي لاوتر كولور وكنمشي لهنايا ستاندار ولا بيرسوناليزي وكنختار لا كولور اللي بغيت. دونك ستاندار كنختار بارمي هاد لي كولور. سينون كنحرك هاد الكيرسور هنايا كنمشي لكول هذا كنمشي لا كولور وهنا كنختار لا كولور اللي بغيت وهنا كنقدر نفيزواليزي لا كولور اللي وصلت عندها. فوالا باغ لا سويت هنايا عندنا هادو سميتهم دي بوس. سافو دير ملي كنكون عندي واحد ديابوزيتيف بغيت ندير فيها بليزيور ايدي كشنو كندير كنكتب ليدي 1 كنكليكي على هاد لوبسيون. ليدي 1 كتجي قدامها بحال تيغي ولكن هنا عندنا بدي شوا مختلفين ما كتكونش تيغي ملي كيكونوا هنا باغ اكزومبل عندنا هاد لو تيب عندنا هاد لو تيب اشاك فوا كنختار لو تيب اللي غيجيني مناسب في لا بريزونطاسيون ديالي. هنا غنختار بلس غندير بوين ابري غندير فوالا كنكتب ليدي الثانيه اشاك فوا كندير اونطري كتزاد عندي هذيك لا بوس. سينون الا كان عندي واحد لا ليست بغيت ندير فيها دي نيميرو على بلاص دي بوس تو سامبلومون كنمشي لوبسيون اللي حداها هادي وكنختار كتكون عندي ليدي 1 ليدي 2 ليدي 3 انا غادي. سينون ا بي على حسب لو شوا اللي بغيت ندير. باغ لا سويت عندنا هاد لوبسيون اليني ا غوش aligné au centre et aligné à droite على حسب toujours le texte اللي عندي ou bien justifier. هاد justifier كتكون surtout ملي كيكون عندنا texte وكنبغيو لي لين كاملين كيجيو قد بعضياتهم ما كتكونش عندنا لين داخله ولين خارجه كنديرو justifier كوم صا كيكون عندي ديك الباراغراف كامله في لي لين ديالها مقادين.
سينو هنايا اورينتاسيون. هاد الاورينتاسيون كتسمح ليا كتخدم ليا اكثر الا كنت خدامه بان بريزونطاسيون بالعربيه ولا بالفرنسيه. الا كنت كنكتب بالفرنسيه كنخلي هادي اللي اكتيفي. الا كنت غنكتب بالعربيه كنأكتيفي هاد الثانيه ديال دوات كوم سا كي باغ اكزومبل لي بيس كيجيو عندي هما بحال كنكتب باللغه العربيه، كيكون عندي البيس هي الاولى وابري كتكون عندي الفكره اللي عندي. Par la suite, on a l'option de l'espace entre les lignes. À chaque fois que je ajoute l'espace. Après, on a ici, là, quand je vais le contenu, les articles des journaux, il y a 2 colonnes ou bien 3 colonnes. Je vais choisir ديما على حسب المحتوى اللي انا جالسه نكتب فيه. ابري عندنا هنايا دي فورم. دونك هاد لي فورم هما دوك الاشكال اللي ممكن نزيدو لا بريزونطاسيون ديالنا، سواء كنزيدوهم من فورم هنايا، سواء توجور راه كنمشي لانسيرسيون وكندير عندي هي ديجا مسميتها فورم وهنا كنختار لا فورم اللي بغيت. اون فوا كنكليكي عليها كنجي هنا وكنرسمها. دونك فوالا، دونك غندير revenir. Par la suite, on a organisé et style rapide. Style rapide, là, on va la zone de texte. La couleur de remplissage, le contour, toujours le contenu. Donc le remplissage, bien sûr, là, devant un style rapide, on a remplissage, au fil les couleurs, bien sûr, là, d'autres couleurs comme chez autres couleurs. Pipette, là, une couleur spécifiée, une fois qu'on clique, là, la couleur, ou qu'on clique, et après on a image. Là بغيت ندير image في la zone de texte ديالي. dégradé par exemple, dégradé. encore عندنا texture par exemple. نختار واحده من هنا. donc il y a pas mal des options في هذه. après عندنا contour هو هذاك الاطار ديال هذيك la zone de texte. دونك ابري سواء كنختار من لي كولور هنايا لا ميم شوز. عندنا لا بيبيت، لا بغيت نختار شي كولور سبيسيفي عندي في كيلكو بار في لا بريزونطاسيون ديالي. ابري عندنا هنا الكونتور، هنا ليبيزور ديالو كنقدروا نتحكموا فيها. اي ابري عندنا افي كتسمح لي انني اجوتي دي زومبر اشاك فوا كنبدل وكنشوف كنشوف هذا لا موديفيكاسيون ديال هذا قدامي. دونك الا درت لوميير فوالا، دونك هنايا لوميير كيكون الكونتور بلوتو كتكون لا زون دو تكست عليها واحد الشكل بحال لي لوميير. عندنا هنايا بوردور ادوسي. عندنا encore rotation 3T. voilà. عندنا encore recherche bien sûr. الا كان عندي ان élément بغيت نقلب عليه. عندنا remplacer الا كان عندي des éléments اللي ما غنبقاش نرومبلاسي حاجه بحاجه. tout simplement كنقلب على l'élément اللي بغيت نغوشيرشي، اللي بغيت نرومبلاسي، كنكتبو هنا كنكتب par quoi غادي نرومبلاسي. باغ اكزومبل هنايا عندنا tout le monde غادي نرومبلاسيوها با لو، غنرومبلاسيوها باغ لا. غنديرو كنكتب recherche لو et remplacer par là ou on dire remplacer tout. donc غادي فيما يلقى هاد اللي درت remplacer tout في هاد لا بريزونطاسيون كامله فيما غيلقى لو غي remplacer par là. donc حنا عندنا غير لو وحده غنديرو remplacer tout. voilà donc ها هو ديجا مسيليكسيونينها. وفي هذا الميساج اللي طلع لي قبل الا كانوا عندي بليزيور كيطلع لي لو نومبر ديال لي زيليمون اللي رومبلاصا. الا كانوا عندي 10 20 على حسب لا بريزونطاسيون. دونك هذه كتكون فالابل على لا بريزونطاسيون كامله. دونك هادو هما لي زيليمون اللي عندنا في لو موني اكوي. دونك نمشيو دابا لموني انسيرسيون. كيف ما قلنا باش ناجوتيو دي نوفيل ديابوزيتيف كنمشيو لنوفيل ديابوزيتيف. بغيت ناجوتي طابلو، هنا كنختار لو طابلو، كنختار لو نومبر ديال لي لين اي لي كولون. سينون الا كان عندي كثر هنا باغ ديفو كيعطيني 8 sur 10. الا كانوا عندي كثر كنديرو انسيري ان طابلو.
هنا كنحدد لو نومبر ديال لي كولون لو نومبر ديال لي لين وكندير اوكي كومسا كيرسم ليا لي لين لي كولون اللي انا محتاجه بهم. باغ لا سويت عندنا ايماج بيان سور ليماج كنجيبوها من لورديناتور ديالنا توجور كنبقى نتحرك غير في هاد لي زيليمون اللي عندي هنايا اكوتي. الا كنت حاطاها في البيرو كنكليك على بيرو ولا كنت حاطه ليماج في ايماج كنكليك على ايماج. دونك كنمشي الا كنت حاطاها في لاكلي يو اس بي غتكون عندي هنايا ولا الديسك لوكال ديالي على حسب لومبلاسمون فين حاطه ليماج. دونك يسيفي انا نكليكي على غير سور على ليماج وكندير انسيري فوالا. ومن هاد لي زيليمون كيكون عندي اكوتي هنا وهنا وهنا كنقدر نغو ديمونسيوني ليماج ديالي على حسب لا بوزيسيون فين بغيت نحطها. الا كانت بوزيسيون صغيره الا كانت في شي امبلاسمون كبيره على حسب. دونك ابري ايماج اون لين بيان سور هنا اللي كنت غنجيب شي ايماج من الانترنت كنكليك على ايماج اون لين. الا كنت غندير بغيت ناخذ ايماج بالكاميرا ديال البيسي كندير كابتور. الا بغيت نكري ان البوم دي فوتو كندير نوفيل البوم دي فوتو كندير فيشي اي ديسك. هنايا باغ اكزومبل هنا هاد لا بريزونطاسيون بغيت ندير فيها غير دي فوتو اشنو كندير كنسيليكسيوني هادشي كامل ابري كندير انسيري. il faut كندير انسيري كيتزادوا عندي كاملين. دونك ملي كيتزادوا عندي كاملين كندير كريي. دونك هاد لا بريزونطاسيون كامله غتولي بحال تشكل البوم دي فوتو كيكون لاغيغ بلان ديالها اون نوار اي لو ريست كل فوتو كيحطها ليا في ديابوزيتيف بوحدها. دونك فوالا. ابري عندنا فورم. دونك فورم بيان سور هما الاشكال دي فوا كنكون محتاجه في لا بريزونطاسيون نرسم شي اشكال باش نبريزونطي بهم هذاك لو سوجي اللي عندي. بيان سور عندنا دي فورم دو باز دي فليش فورم ديكواسيون اورغانيغرام ايطوال بانيير بول. عندنا بوطون داكسيون. دونك على حسب لا فورم اللي بغيت انا نرسم. Par la suite, عندنا objet smart art. Donc هاد les objets هنايا على حسب toujours le contenu. Donc عندنا juste كنختار l'objet كندير insérer وهنا كنبدا بلاص هاد التكست كنبدا نتحكم في كنبدا نكتب لو كونتوني ديالي. دونك التكست نبدا نكتب لو تكست كوم سا et par la suite كنسد هذه comme ça كيبان بقى عندي غير لو تكست اللي كتبت avec هذيك لا بريزونطاسيون avec هذاك ليليمون اوبجي سمارت ارت. par la suite عندنا graphique بغيت ناجوتي دي graphiques ولا دياغرام مبيانات. عندنا ابليكاسيون بور اوفيس هذه الا بغينا ناجوتيو دي زابليكاسيون وهذه ضروري غنحتاجو ليها الانترنت. ليان هايبر تكست غنشوفو باغ لا سويت كيفاش نانسيرو دي ليان هايبر تكست اوستي. هذه ميم شوز سوا كناجوتيو دي ليان هايبر تكست سوا دي زاكسيون. هادو سو سون دي زوتي اللي كنقدروا اننا نحولوا لا بريزونطاسيون ديالنا على شكل واحد لو سيت كنقدروا نديبلاسيو من نبقاو نتحركوا بحال دي باج كتولي لا بريزونطاسيون ديالنا بحال دي باج كنقدروا نكليكي على واحد لوبجي كيولي كيعطيني واحد لا بريزونطاسيون جديده ولا يعطيني ان اليمون جديد ولا يعطيني اون نوفيل ديابوزيتيف. دونك هذه سي غادي نشوفوها باغ لا سويت. commentaires zone de texte. Donc zone de texte par exemple انا بغيت ناجوتي une autre zone de texte في la présentation ديالي. par exemple انايا خدمت بهاد لا زون دو تكست الاولى ولا زون دو تكست الثانيه بغيت ناجوتي نوفيل زون دو تكست نكتب فيها واحد لو كونتوني على اخر كنكتبها هنايا كناجوتيها ونرسمها هنايا وكناجوتي فيها لو تكست اللي بغيت. Par la suite, en tête et pied, là, on a en tête la présentation ديالنا. Et par la suite, عندنا هنايا word art. إلا بغينا نزيدو عنوان كبير بهاد لي فورماتنا عندنا date et heure, numéro de diapositive, objet, équation, symbole, vidéo et audio. Donc vidéo audio même manipulation اللي درنا l'image. Donc كنجي هنا كنختار par exemple عندي vidéo sur ordinateur sur mon ordinateur كندير vidéo sur mon PC كنمشي لهنا l'emplacement فين حاطه la vidéo et par la suite كنختارو après كندير insérer comme ça كيزاد عندي la vidéo ديالي. هنا بيان سور كنقدر نتحكم في لا فيديو
والشكل اللي بغيت يبان عندي، سواء يبان عندي هكذا كبير ولا صغير على حسب. Et la même chose pour audio. Il y a chez audio بغيت هو ناجوتيه، دونك غنمشي musique، غنمشي audio، غندير audio insérer. Et voilà كيكون عندي هاد الشكل ديال هاد لا فورم ديال الفوليوم هي اللي كتاجوتي. اون فوا كنكليكي عليه كيخدم عندي الاوديو. لا ميم شوز في الفيديو.